طبعا يا قلبي شاهد فضيحة هذا الطيز ابن الطيز عاشق ما ادري شو اسمه. شوفوا شلون يزور علي باوله. شوف هذا على قلبي، شوف كم. شوفوا التصميم باوله، ها كله تزوير. بعض المقاطع كلها تزوير، تريد لك مقطع بيه حظ ماكو، بعض مقاطع كلها تصميم. شوف يا قلبي شو مقاطع كلها تصميم وتزوير. باه ايوه نفس الصوت، باه هنا حاطه وهنا هاي حاط له بصمة يركبها على المقاطع كلهن. باه شيلت بلا طيز ابن الطيز ابو التزوير باوله، ذي المقاطع كلهن تزوير يزور على الناس. باه دمري شيء اكيد المتكلم. شاب حدث ابو التزوير جابك عالشد. بايا قلبي ذي المقاطع كلهن تزوير رب جامز. هنا مركب له بصمة هو ابو سجاد وفلوخ التزوير بلا. بايا قلبي هاي مقاطع كلهن تزوير، الشيلوت بلا طيز ابن الطيز، واي مقطع ينزل عليه تزوير باوله. هاي قناته هذين مقاطع كلهن تزوير، هو يخاف يطلع واقع، لا يعرف يشيد، لا يعرف يهكر ربه قامز. هذا دخول 2023 باوله حدث هذا شيلوت بلا طيز ابن الطيز يريد يطش براسي حيوان حلم امك اطششك.